الطبيعة شوية اللور الطبيعة. هاد لعبنا مباراة مع المطرد المباشر، الحمد لله كانت مباراة كبيرة، والحمد لله كانت مباراة ديال 6 نقاط وحققنا ان شاء الله الحمد لله المبتغى، لان كان عمل كبير الحمد لله اللي بداو المدربين الاخرين وكملوا الحمد لله هذا المدرب الكبير ديال دابا عزيز، والحمد لله حققنا داك الشيء اللي بغينا نديروا اللي كنا كنقلبوا عليه، وان شاء الله تكون هذه البداية ان شاء الله ديال الموسم الجديد ان شاء الله. فريق الاتحاد البيضاوي يعني كيفوز داخل الميدان يعني في جل المقابلات اللي كيدخل يعني في هذه الفترة الاخيرة، واش فريق الاتحاد البيضاوي يعني طموح ديال فريق الاتحاد البيضاوي في هذه السنة؟ ان شاء الله طموح، علاش لا الصعود، لان باقي ان شاء الله باقي المباريات ديال ال retour كاملين ان شاء الله، غادي يكون ان شاء الله يكون ان شاء الله خير، والمقابلات ان شاء الله اللي جايين ديال كلشي ديال 6 نقاط، يعني ان شاء الله لا جبنا رباحه ان شاء الله في هذه المباريات الجاية ان شاء الله غادي يكون خير، وان شاء الله نبقاو راسنا مع الاربعة الاولين ان شاء الله. اكيد عندكم مقابله يعني ضد فريق النادي المكناسي، كذلك يعني غادي تكون مقابله قوية وقويه بزاف، شنو تقرب لنا الصورة باش تكون المقابلة المقابلة ديال النادي المكناسي ان شاء الله غادي تكون في الديار ان شاء الله، وانت عرفتي الفريق الاتحاد البيضاوي في الديار ديال كيف غادي يكون، وحنا ماشي غير الكودام، ماشي غير النادي المكناسي، اي فرقه غادي تجي ان شاء الله في الديار ديالنا الا وغادي تدي معاها ان شاء الله تجر ديال الهزيمة. رسالة للجماهير ديالنا ديال الاتحاد البيضاوي ان شاء الله يثيقوا فينا ويساندونا، راه فرقه ديالهم هذه وفرقه ديال الدار البيضاء كاملين، وفرقه ديال المحاربين وديال المجاهدين ديال الدار البيضاء ان شاء الله، وان شاء الله غيكون على خير ان شاء الله، وغير ساندونا وتبارك الله عليهم، راهم معنا في السراء والضراء، راه كنبغي نشكرهم هذا المنبر هذا، وان شاء الله غيكون على خير. كما كتشاف الجميع كنبغي نشكر اللعابه على الروح القتالية ديالهم. المباراة لعبات على جزئيات بسيطة، الحمد لله استطعنا اننا نسجلوا الهدف ديال الفوز. كنبغي نشكر الجماهير اللي كتحضر دائما تساندنا، وكما كيعرف الجميع فريق الفتح الرباطي من احسن الفرق على صعيد التكوين، والحمد لله هذا الفوز ما جاش جا في وقت المناسب وما جاش عندنا بالسهل، اشتغلنا عليه طيلة الاسبوع. وكنبغي نشكر جميع المكونات ديال الفريق طاس وعلى راسهم المدرب وجميع الجماهير. كيفاش كتوعدوا الجماهير فريق الاتحاد البيضاوي في هذا الموسم هذا وانتم يعني في خط التصاعد؟ حنا كنلعبوا match ب match، وان شاء الله نتمناو نكملوا كما بدينا بحال هكا، وان شاء الله تكون هذه البداية ديالنا ان شاء الله، ونتمناو ان شاء الله تكون هذه البداية ان شاء الله، والحمد لله على كل حال. المقابلة الحمد لله دازت على ما يرام، الحمد لله اهم حاجة هي 3 points.